بس البحر منرفز منكم. هذا البحر إلنا، وعشان هو إلنا شو لازم نعمل فيه؟ تعالوا نشوف. عشان البحر إلنا لازم نتعاون مع بعض. علشان البحر إلنا لازم يكون نظيف. البحر بيضحك ليه؟ عشان البحر إلنا لازم نستغل مواردنا. عشان البحر إلنا لازم نهتم إبداعنا فيه. بحر هادي طولنا في غيبتنا. عشان البحر إلنا لازم نطور فيه. عشان البحر إلنا لازم تكون بيئته آمنة. عشان البحر إلنا لازم نحافظ على شط نظيف. عشان البحر إلنا كون أول جندي بيحمي شطه. عشان البحر إلنا لازم نبني ونعمر فيه. عشان البحر إلنا خلونا نتصالح معه. علشان البحر بيتنا الثاني بدنا نحافظ عليه على قد ما بنقدر. وعشان البحر إلنا لازم نصاحبه. عشان البحر لوحة لازم نحافظ على جماله.